السلام عليكم الاصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. بحول الله في الفيديو تتمة ديال الشورت اللي غنوريكم دابا. يعني من مشيت نتسالم ديك ال colis اللي صيفط لنا السي احمد من مدينة الدار البيضاء. الان غادي نشارك معكم الحجرات اللي كنرطبوا بهم بالنسبة للناس اختصاصيين في سن السكاكين. يعني كاين واحد النوع ديال الاحجار اللي كيكونوا طبيعية. كذلك غنبارطاجي معكم هذا السيد هذا اللي صيفطها ليا تبارك الله، اللي بغى يمد الدراري في خصوصا مدينة الدار البيضاء. السيد professionnel وعلى ضمانتي كما تيقولوا، على ضمانتي، يعني على حسب التجربة اللي شفت، يعني وطريقه العمل ديالو وال matériel اللي كيتوفر كذلك عليه. بان لي السيد تبارك الله professionnel، يعني راه قديم في ال domaine. بالنسبة لي انا حاليا اللي كنتوفر يمكن على النسخة ديال la bande abrasive، يعني كنمضي بالصمته. حاليا هو السيد هذا احمد كيتوفر على الحجر الناشف ال sec، وكذلك كيتوفر حتى على حسب اللي كيبغي يمضي بالحجرات الطاوي، يعني كما تيقولوا بالحجر ديال الرحى هي بالماء. ودابا نخليكم معايا، غادي نفتح معكم هاد الحجرة ونشوفوها كي دايرة. الخوت، بالنسبة اللي كيسولني على المحل فين جا، المحل جا في عين الشق الزنقة 4. هذه هي الزنقة 4، تجي تلقى هنا هاد الرحى هادي، ها المحل هو هذا، هو هذا المحل الزنقة 4 عين الشق حدا العدولات. تجي حدا العدولات سول على الزنقة 4. الدراري توصلنا بواحد الهدية من عند الصديق احمد مدينة الدار البيضاء. ان شاء الله بحول الله تمشي للدار ونوريها لكم، والله يخلف عليه وان شاء الله يرد له في ساعة الخير. تحياتي للناس ديال كازا. وعلى بركة الله، هذا هو الحجرة اللي صيفط ليا، تبارك الله راه طويلة كبيرة. هذه راه تقريبا، كما قال لي هو ممكن انك تقسم على جوج، تخدم partie تخدم فيها بالزيت و partie تخدم بها بالماء. غنحلو هذيك الساعات باش غنشوفو، كي دايرة من الداخل. هاهي الدراري شنو امبونديا تبارك الله مومباليها مزيان على حساب راك عارفين، هادشي دغيا دغيا الدراري كيتهرس. هاد ال partie من هنا حلات، حلات، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الله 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 الله، اللهم بارك اللهم بارك. حتى الدراري هادشي راه بحال اللي اللعاب ديال الدراري الكبار. هانتوما الدراري اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. هانتوما الدراري، ها هو الدراري هذا راه كما كتشوفوا الان، هذا راه في الجابون راه كيمشيو يقلبوا على هذيك الاحجار الطبيعية. يعني خليني من داك ديال اللي كيبقى يتباع ديال 1500 2000 3000. هذا الدراري راه كيكون حجر طبيعي professionnel. هذا راه تلقاه في الجابون او في الشينوا، كتلقى مثلا morceau منه تقريبا من قد هكا لقد هكا، كتلقاه بثمن غالي. علاش؟ يعني كيمشيو يقلبوا عليه وكيشوفوا كيكون داك التركيبة، تيكون داك التركيبة ديال ال grain ديال هذا كيكون رقيقه، يعني وكيعاون كيعاون في المضى، يعني كيكون المضى مزيان. كيف كتشوفوا هي تبارك الله اللهم بارك، طرف زوين. هانتوما الدراري، هذا راه كما قال لي هذا الكحل، وكاين واحد اخر تيكون شوية حرش عليه. هذا الدراري بالنسبة لهذا، كيديروا كينفينيو به. مثلا دوزت الموس، مثلا دوزت الموس في الماكينة، او دوزتو مثلا في الحجرة في الرحى. من بعد كنبغي نرطب، كنرطب بهذا الحجر هذا، وبالخصوص الا كانت هذه مساوية كما وريتكم في الفيديو السابق. كما وريتكم في الفيديو السابق، الا كانت الحجرة مساوية كنحاولوا اننا نرطبوا الموس. باش نرطبوا الموس كنرطبوا بهذه الحجرة هذه، يعني كنرطبوا فقط هذه ال partie التحتانيه بوحدها. وهذا ما كان. دائما كنحاول نشارك معكم الجديد والجديد، والله يخلف عليا وان شاء الله بحول الله ردوها في ساعة الخير. الله يخلف على السي احمد. وكما قلت لكم الدراري غنخلي لكم العنوان ديالو لا يخصو شي حاجة. وكيف كتشوفوا راه غير من الحجرة غتعطيكم الخبر. بنادم باش يصيفط لك حجره مثلا بهذا l'emballage هذا. هانتوما الدراري غنوريكم واحد شوف واش تبان لكم. هانتوما الدراري شوف الرطوبيه، شوف الرطوبيه، شوف الرطوبيه، شوف الرطوبيه، شوف الرطوبيه ديال الحجرة رطبه. ها انت. رطبه finition رطبه، ماشي حاجة الدراري. اللهم بارك اللهم بارك، الله يدخلها عنا بالصحة والسلامة يا ربي. وتحياتي.